السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغنديرو لا تكنيك شيمي، يعني غنديرو دي زيكزيرسيس اللي تري امبورطون ديروهم وتفهموهم لانهم تيتعطوا في لي زيكزام. المهم غنشوفو لي فوليوم ديالنا، فوليوم وقتا فوليوم توتال شنو هما تيتعطوا دوك لي فوليوم، وغنشوفو واحد ليكزيرسيس على لا كروماتوغرافي سور كولون. هاهي اللي تتسمى كروماتوغرافي ديكسكلوزيون. راه شفنا سميتو الدرس ديالها، راه كاينين الدروس ديال هادشي في لاشين تسير شوفوهم. المهم نبداو باول اكزرسيس. ليكزرسيس الاول كيقول لي اون ديتيرمين، ها هو لي طون دو ريتونسيون تي ار. طون دو ريتونسيون راه عارفين حنا شحال تيساوي، العلاقه ديالو شناهي تمكتبها لكم. او كور دين كروماتوغرافي سور صفه ديكس. شوف صفه ديكس يعني دايرين كولون حنايا، ساجي لو صفه ديكس بينا تنديرو كولون. المهم des protéines suivantes dont on connaît، يعني تنعرفوا لا ماس مولير ديالهم، ما يعطينا لنا هما لي بروتيين اللي عندي هما لا ماس مولير ديالهم، وعطينا حتى لو ديبي اللي هو دي. لو ديبي دو لا كولون اي دو 5 ml par minute، هادي هي الوحده ديالو 5 الرقم، وها الوحده ml par minute يعني فوليوم par طون، يعني الحجم بالوقت عطينو ليك. المهم لا ماس مولير ها هي، وهو لو طون دو ريتونسيون اللي يمكننا نجبدو منو لو فوليوم دو ريتونسيون. طبعا نشرحو شنو هما كاع هاد الهضرات هادو. المهم قبل ما نجاوبو على هاد كالكولي لي فوليوم اكسيتيرا، غنشوفو لي فوليوم معايا هنايا كيما تشوفو معايا. حنا نشوفوهم هنايا في بيسي، هاهما كيما تشوفوهم كيما تشوفو معايا لي غروندور فيزيك. هنايا فوليوم، لو فوليوم مور ها هو لو فوليوم دو لا فاز موبيل. العلاقه ديالو خصكم تعقلوا عليها، تساوي لينا لو طون مور فوا دي. دي هو الديبي. الديبي بحال قلتي شي حاجه بدات وغتسالي فواحد القاضي فواحد البلاصه، هذاك هو الديبي، يعني شحال في الوقت خدات. ولا كان يمكننا نقيسو هذا واش فوليوم ولا سرعه ولا سي لو فيتاس سيتيرا، يمكن نديرو. دونك هذا هو الديبي، لان من الحاجه منين بدات امتى سالات تيخصو بالديبي. يا اما تكون انرجي تيقيس لا انرجي دي السرعه ايتترا، بزاف د الحوايج. المهم هذا الفوليوم في اس تسمى فوليوم ستاسيونير، هي لا فاز ستاسيونير، فوليوم دو لا فاز ستاسيونير. ناو في اس تساوي لي فوليوم توتال موان فوليوم مور، موان هذا تحسب هذا تعطيك الفوليوم دو فاز ستاسيونير. هذا الفوليوم دو ريتونسيون في ار كيتسمى في او، الفوليوم ديليسيون. المهم فوليوم دو لا فاز موبيل qu'il faut faire passer pour faire migrer le solide. يعني واحد الحاجه بيدوزها شحال خدات لك الوقت، شحال خدات الوقت. هذاك هو لو طون دو ريتونسيون تيكون بالوقت هذا، والديبي تيكون شفنا بالوحده ديالو بالفوليوم سميتو. ومن هذا تجبد هنايا الفوليوم دو ريتونسيون اللي هو يمكن تكتب حتى في او. في او ايكال في ار تساوي تي ار فوا دي. المهم سي تري بيان. هما لي فوليوم ديالي. الفوليوم مور اللي تعرفوه في لا كولون كيفاش تيكون، ها هو الفوليوم مور كيما تشوفوا معايا. الفوليوم ها هو بوتيت موليكول انكلو، ما عندنا ما سوقناش فيها حنايا. غرانيول دو جيل ديكسكليزيون ما سوقناش فيهم لي غرانيول. شوفوا معايا هاد البلاصه الخاويه اللي تكون ما بين الجيل، هاد البلايص الخاويين ها هما نقرب لكم. شوفوا البلايص الخاويين، هذاك واحد تيكون الماء هنايا في هاد الفراغات. دونك هذاك هو الفوليوم مور ساهل. والفوليوم دو لا ستاسيونير هو اللي كاين لداخل ديال هادو، ديال هاد الكويرات هادو، داك الفوليوم اللي فيهم لداخل الماء ولا سميتو ولا شي حاجه اخرى. سي تري بيان ساهله، ماشي حتى شي حاجه ما صعيبه. ندوزو للتمرين ديالنا دابا. نرجعو للتمرين ديالنا. هو تيقول لك جبد لي اش، تيقول لك كالكولي لي فوليوم ديليسيون في او كوريسبون بورتي بار لو لوغ. المهم ديك الهضره اخرى، انا تحسب لي الفوليوم ديليسيون في او بالنسبه لكل بروتين، الدولاز لاكتوز ديزيدروجيناز فوسفاتاز الكالين والفابلين. المهم لاكتوز بالبنين كلهم تحسب لهم في او ديالهم. في او العلاقه ديالنا سهله، واضح سهله العلاقه. العلاقه هي هذه اللي قلت الاخر، عندنا ستيلوات بزاف. المهم كالكولي او كالكول دو في او و في ار، قلت لكم تيتمثل الفوليوم دو ريتونسيون. المهم في او كيساوي ليا فوليوم ديليسيون تي ار فوا دي. تي هو الديبي و تي ار هو لو طون دو ريتونسيون. حنا عاطينا في ليكزارسيس ديالنا لو ديبي ها هو 5
هو 5 وعطينا تي ار كل بروتين ديالها جبد ديال تبقى العلاقه وليت تحسب سهله وحنا حسبناهم هنايا مضيعوش الوقت حنا حسبناهم هنا كاملهم ديال كل بروتين الدولاز حنا جبنا في سي تري بيان ياك اش قال لك في السؤال الثاني بور لا غليكوكيناز واحد البروتين واحد اخرى ياك قال لك لو طون دو ريتونسيون ديالها 21 مينوت عطاونا الطون دو ريتونسيون ولكن ما عطاوناش لا ماس مولير ديال ما كايناش هنايا حنا قال لك انطلاقا من هاد لو طون دو ريتونسيون ديتيرميني سا ماس مولير على دو غرافيك بريسيدون لا ماس مولير تحسب لي لا ماس مولير انطلاقا من هذا ولكن خصني نرسم انا واحد غراف ها هو رسمو لكم انا ساهل خليو هو ساهل تترسمو اون فونكسيون لوغ ام تتشد هاد الام هادو وتدير لهم اللوغ ها هو تدير لوغ وتتحط في كالكولاتريس كل ماس مولير اللوغ ديال 145000 فهي 5.16 هاي باردون نجيبو نوري لكم في جوجل نقلب عليكم ماشي هاي 5.16 اللوغ ديال 145000 هي 5.16 دونك سي تري بيان غتشد انت الكالكولاتريس وتقادهم هما بالترتيب الدولاز عندها 5.16 لاك ديزودروجيناز تاهي 5.13 اكسيتيرا وهكذا دواليك صافي وتترسم الجرافيك ديالك انا تدير اللوغ عندك تنسى اللوغ ديال لا ماس مولير عندي اعلى قيمه انا عندي هي 5 نقول 4 واحد عندي نقول هي 6 انا زدت ل 8 المهم هي 6 4 جوج 0 وفي التحت هنا تدير في او الفوليوم ديليسيون في غير اللي حسبتي ديال كل بروتين وتتبقى تتسقط مع بعضياتهم هكا تتسقطهم تتقاد الدولاز عندها مثلا قلنا 4.16 5.16 تجي هنايا الفوق تجي هنايا في هاد البلاصه 5 وتحطها 5.16 وتحط هذا اللي تبعها تستاهل وتدير واحد اللين هكا تتصلهم بواحد الخط وتدير اش عطاوك هما في التي ار ديال سميتو لو طون دو ريتونسيون عطاوه ليك التي ار 21 مينوت انت اش غدير غتشد التي ار وتحسب به في او تحسب به في او انا نوريكم كيفاش ها ما عطاونا هما التي ار ديال الجليكوكيناز نديتيرمينيو لا ماس مولير ياك غنحسبو حنا في او ديريكت في او تتساوي التي ار فوا دي العلاقه ديال الفوليوم ديليسيون بغينا نحسبو لها الجليكوكيناز حتى نحسبو لها ديك في او خرجت لي 105 هاد 105 ام ال غنجيو نحطها هنا ونحطها هنايا هنا 90 100 ياك 120 نقول اجي هنايا 105 الا ما مقداش مزيان ولا درتي لها الاسقاط 60 90 نقول 100 تجي هنا 90 20 90 100 105 قول تجي هنا قدرنا وغدير لها الاسقاط ياك على هاد الخطات اللي رسمنا اللي درتي وغنمشيو ندير لها ثاني هكا اسقاط هنايا على اللوغ ديال ام غتعطيك 4.82 هي اللوغ ديال لا ماس مولير هو 4.82 ولكن اللي بتجبد لا ماس مولير دير لا ماس مولير ايكال اش تولاتي 10 اس 4.82 غتعطيك 66070 دالتون لا ماس مولير على هياتك انت خرجتي لا ماس مولير هذه هي الطريقه اللي كاينه الوحيده اللي جبت بها لا ماس مولير انطلاقا من في او وما عطوك تي ار دونك تجبد الدورة ساهله هذا هو ليكزيرسيس الاول حتى حاجه ما صعيبه حاجه ما صعيبه دونك نتمنى تكونوا فهمتوا